مرحبا لجميع المتابعين. طبعا وصلت الاوتيل وكانت شنطتك السفر هون، ناس الرقم السري تبعها او ما بتعرف الرقم السري تبعها او بدك تغير الرقم السري تبع شنطة السفر. خلينا اعلمكم هاي الطريقة، تابعوني لاخر الفيديو، طبقوا الطريقة 100%. طبعا بس توصل الاوتيل وما بتعرف رقم سري شنطة السفر، الطريقة سهلة جدا جدا. هاي احنا بالاوتيل، كثير بعتولي انهم ناسين الرقم السري. طبعا دائما بشركات التصنيع بيكون رقم السري 3 اصفار. جرب انت اول اشي 3 اصفار، ما زبط معك 3 اصفار، الطريقة سهلة جدا جدا. بتيجي هسا احنا هون كيف بدنا نغير الرقم السري؟ خلينا اول شي افرجيكم كيف بدك تغير الرقم السري. في هون عندكم بين الفتحات هاي، شايفين هاي الفتحات، في عندكم زي تجويف، هات افرجيكم اياها، زي التجويف، شايفين هاي، هاي هيك فيش تجويف. خلينا نحرك تيطلع التجويف، شايفين هاي التجويف، شايفين هاي التجويف. ونيجي على الثاني، ضلنا نحرك تا نيجي على التجويف، نحرك هون هيك، هاي كمان تجويف، شايفينه هاي تجويف، هاي هون شايفينه، هاي كمان تجويف. ونيجي كمان للثالث هون، نحرك حرك حرك حرك، هاي كمان تجويف. نحطهن على الثلاث تجويفات. هسا عندنا طلع الرقم السري 555. شو نعمل؟ بنيجي للخمسة الأولى، 5 ناقص 5 بنحط 0. أما إذا كانت مثلا 4 ناقص 5 ما بنحط 4 ناقص 5، بنحط 4 زائد 5. هسا لأنها 5 ناقص 5 يطلع عندنا 0 الرقم السري، هاي 0. وهنا كمان 5 ناقص 5 كمان 0. وهون 5 ناقص 5، هي التجويف على التجويف هون، شايفينه؟ هي التجويف، هاي شايفينه هون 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 هون، هي التجويف شايفينه. برضو بنيجي هون 5 ناقص 5 كمان 0، نيجي على الصفر هون نحط 0. هسه الرقم السري عندنا لا 3 اصفار. هسه كيف بدنا نغير الرقم السري؟ رح افرجيكم كيف نغير الرقم السري. وهي بندخل على هاي، شايفين هاي النقطة الحمراء، بنجيب هيك اشي مبروز، هاي النقطة الحمراء بس تكون بالداخل بتكون الشنطة بإعادة تفعيل وضع رقم سر جديد. هاي دخلناها على الداخل، شايفين هاي صارت جوا هيك النقطة الحمراء هاي شايفينها بإعادة تفعيل وضع كلمة سر جديدة. شو بنحط مثلا؟ أي رقم بدنا إياه. هاي 3، هاي 2، هاي 5، 3 2 5. ونيجي على هاي الكبسة، بس تكون الكبسة الحمراء بالداخل، نيجي على هاي الكبسة بنضغطها بقوة عادي، بتنطبشش، اضغط بقوة على هاي الكبسة هيك هيك. فعلنا رقم السر الجديد، صار عندنا الرقم 3 2 5. هاي شايفين 3 2 5. لما مثلا نحط 0، هاي 0، هاي كمان 0، هاي كمان 0، شايفين تفتح الشنطة. 3 2 3 2 5، هاي 3 2 5، شايفين تفتح. هسه شو بنعمل؟ مثلا احنا هاي الشنطة شايفين هذا الرقم السري، هذا الرقم السري احنا ما بنعرفه نهائيا. هاي زي ما دليتكم ما بنعرفه نهائيا، هاي شايفين ما بنعرفه نهائيا. بنيجي على التجويف هون، شايفين نقرب لكم، نقرب هيك على التجويف، هاي ندور، هاي هون التجويف على 8 اجا، يعني اجا معنا بسرعة. نيجي على الثاني هون بندور على التجويف، ندور على التجويف، هون في تجويف، ندور على التجويف، هاي التجويف، التجويف اجا هون على 7 عنا اجا. وفي هون ندور كمان على التجويف، شايفين معاي؟ هاي شايفين هاي البيضة، شايفينها هاي، هاي البيضة العجلة، بندور على التجويف. هاي التجويف اجا معانا على 0، هاي التجويف اجا معانا على 0، وهون اجا معانا على 7، هي على 7، هون اجا معانا على 8. شايفين شو بنعمل؟ زي ما قلنا لكم بنيجي على 8، 8 ناقص 3، 8 ناقص 5 3، نيجي على 7، 7 ناقص 5 2، بنحط 2 2. هون 0 ناقص 5 ما بطلع عنا بالناقص، بنزيد 5، 0 زائد 5 بيطلع معنا 5. 3 2 5، شايفين؟ شفتوا كيف؟ 3 2 5. وأياتا مشكلة بتصير معاكم ابعتولي أو اكتبولي بالتعليقات شو المشكلة اللي واجهتكم، بس أهم اشي حطوهن على التجويف. وشكرا لمتابعتكم، اللقاء. هاي كانت طريقة معرفة رقم سري شنطة السفر إذا تم نسيانها. يعني إذا نسيت رقم سري شنطة السفر بهاي الطريقة الرسمية أنت تقدر تحله. طبعا هذا الموديل من شنطة السفر في كل شنطة طريقة معينة إلها. شكرا لكم والى اللقاء.